طبعا استنكار هذا العدوان الإسرائيلي هو جامع من كل الأطياف هنا في لبنان. الكل استنكر هذا الاعتداء ووضعه في إطار النية المكشوفة للعدو الإسرائيلي في قضية الإطباق على المقاومة. هم يتحدثون عن اليوم عن أن إسرائيل هي باتت بشكل علني ومكشوف، يعني أكدت عبر هذه الغارة هي أنها إلى جانب من يريدون تغيير معادلات المنطقة على الأرض السورية، وبالتالي هي دخلت في هذا الإطار في هذا العدوان المكشوف. بالطبع هنا في لبنان الكل ينتظر ربما الرد الأولي لحزب الله. نحن لا نتحدث عن رد عسكري، على الأقل ربما نتحدث عن رد سياسي. الكل يتوقع أن يتم هذا الرد السياسي على الأقل خلال التشييع الذي ينتظر أن يتم لشهداء حزب الله اليوم بعد ظهر اليوم. بالتالي يتوقع أن يكون هناك حسب المعلومات يعني هنا في بيروت كلمة لأمين عام حزب الله السيد حسن نصر الله. طبعا هذه الكلمة يتوقع نتيجة لهذا العدد الكبير من شهداء حزب الله على الأقل أن ترسم الموقف السياسي الذي على أساسه سيقوم الحزب برد على هذا الموضوع. الكل يعرف بأن الحزب عادة لا يرد بشكل انفعالي، وبالتالي هذا ربما ما يعني يتحدث عنه الجميع أنه الآن الساعات هي بإطار الرسم على الأرض ومحاولة قراءة ربما ما حصل. طبعا نحن ننتظر اليوم في بيروت على الأقل كل الصحف الصادرة في بيروت كانت عناوينها حول هذا الموضوع، ونحن نتحدث عن شيء ربما تشييع شعبي اليوم لهذه الكوكبة الكبيرة من الشهداء التي سقطت في الغارة على القنيطرة. اليوم عن أن إسرائيل هي باتت بشكل علني ومكشوف، يعني أكدت عبر هذه الغارة هي أنها إلى جانب من يريدون تغيير معادلات المنطقة على الأرض السورية، وبالتالي هي دخلت في هذا الإطار في هذا العدوان المكشوف. بالطبع هنا في لبنان الكل ينتظر ربما الرد الأولي لحزب الله. نحن لا نتحدث عن رد عسكري، على الأقل ربما نتحدث عن رد سياسي. الكل يتوقع أن يتم هذا الرد السياسي على الأقل خلال التشييع الذي ينتظر أن يتم لشهداء حزب الله اليوم بعد ظهر اليوم. بالتالي يتوقع أن يكون هناك حسب المعلومات يعني هنا في بيروت كلمة لأمين عام حزب الله السيد حسن نصر الله. طبعا هذه الكلمة يتوقع نتيجة لهذا العدد الكبير من شهداء حزب الله على الأقل أن ترسم الموقف السياسي الذي على أساسه سيقوم الحزب برد على هذا الموضوع. الكل يعرف بأن الحزب عادة لا يرد بشكل انفعالي، وبالتالي هذا ربما ما يعني يتحدث عنه الجميع أنه الآن الساعات هي بإطار الرسم على الأرض ومحاولة قراءة ربما ما حصل. طبعا نحن ننتظر اليوم في بيروت على الأقل كل الصحف الصادرة في بيروت كانت عناوينها حول هذا الموضوع، ونحن نتحدث عن شيء ربما تشييع شعبي اليوم لهذه الكوكبة